በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አደረ ላዕሌሃ ቃል ሥጋ ኮነ ወተወልደ እምኔሃ ክርስቶስ ተንሥአ እሙታን በዐቢይ ኃይል ወስልጣን አሰሮ ለሰይጣን አግዓዞ ለአዳም ሰላም እምይእዜሰ ይኩን ሰላም። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ስብሐት ለእግዚአብሔር ለዘአብጽሐነ እስከዛቲ ሰዓት በክርስቶስ ክርስቲያን በወልድ ውሉድ ተሰመኹም መፍቀርት ናይታ በክልተ ወገን ድንግል ምሕደሪት መንፈስ ቅዱስ ዝኾነት ቅድስተ ቅዱሳን ንጹሃን ዝኾንኩም ህዝበ ክርስቲያን ከመይ ቀኒኹም ከመይ ጸኒሕኩም አሜን ለባህር ዝኾነ እግዚአብሔር አምላኽና ስለ ኩሉ ውዕለታቱ በአና ዝኸበረን ዝተመስገነን ይኹን። أخليل كم كحتنا جماري دحنتنا مسرد نصنا نعمو بتودع زهوا سماو كبري كبرت زخنت ولايت أملاك تخبرت مسجن كبر مسجن قويتانا مرحينان يسوع كريستوس كلهم قدسان إجابيهن بمعرقهم زخبرون زتمسجنون يخونون لولا بعد زخون إجابيه أملاكنا أبي يصوم سلامة فتيمو ناب على همسة طبعيلو بقدس بتكشانا بعبيد مكذب بعال سلازب صحنا كبر مسكانا نملغون وداستين دقيمة نجزير أمناخنا يخنو الزلنا يكنيات زي بحفشة بزعبا نجارة سعي نقويتانان أملاخنا مرحينان يسوع كريستوس زنجرلو زمان سلازخونه كابتي أب مجزاتي ديابلوس أب تحتي موت سلالوت موتن ترجزنا نبرو زنبرنا زمان زبك علو قويتانان مرحينان يسوع كريستوس كاموتان تفلي بمتن سعد ما تنسائي كم زلنا أبز مدرزي كم كالو أوت فترات بس بيسنا أما قبر نتعرف زي كنا نتايرا داغماي تنسائي تنسينا بخبري أب منقص إجزابيهر إن برمخانا زنجرلو ويدما إجزاير أمناخنا تنسؤ نفساتنا نخرد كم استنسأ قدسات مصحفتنا بحافة الشعب عبيد مكت ذكرلون زنجرلون جزية سلازخونه إذا زمان زي زيادة كم ناي مدري النبابرة ناي سماي زخون النبابرة إن نبرلو زخاخر مخانو أبز مدرزي زلنا ناي تعرن ناي دخامن بحفش عدما ناي موت زمان زي أبكعو أب سمايات إن نبرلو نحجوسن ناي تدلان مسك زيار أمناخنا كم كدوسان ملأكتم مس كدوسان ملأكتم كوينا كدوس سمو نامسكنا من قصو ورثنا أن نبرلو زمان زخاخر سلازخونه لولا بحري زخونه إجزاير أمناخنا زمننا باريخو زمننا قدسو نابتي نتصبي زنا تصوم هاريات بسلام كبصحنا قدوس فقادو يهونلنا من إجزاير أمناخنا قدوس فقاد نلومي أرس غيرنا أن مهارو كابتي نجارة سعي زي وتصخينو أونجيل يوحنس معرف إسران حدا تتقيسو زولو حبشاوي بنجارة سعي ويدما الحرة سعي كاب سفوتصوم نجارات زعبا زجبرة بناي قدس بيت كريستيانات تمرتي أبزلو معنتي أبزل تسنبت زي تنبيبو سمعنا يو قدس وانجيل مغنيات بمقباريو ليلو بحر زخونه إجزاير همناخنا أبقوا بيا بوتاتنا نبياتنا حوارياتن لقاونت ترخيبو مستيرون طوبهم كم زغلص اللهم أبزو باينا زي ويدما ما أغلنا ترخيب دوما كم تيكلتو يسلستخونكم بسمي أبساكوكم لو أنا أما أقولكم الله غزبلنا أما أغلنا ترخيبو مستيرون طوبون يغلص لنا سلازي نلومي أرس تمرت غيرنا أن مهارو كم توي زخوننا أب مزمور مبل 9 زلو هايلك عليو زي حدر بدد يتلؤل وينبر وسط صلالته لأملاك سماي يبلو لإግዚአብሔር مسكاية أنت اسمه وقتو يبال هني إمسكر نعوي زبل نبي إግዚአብሔር ቅዱስ ዳዊት ካብ ሰናጎሮ ወይ ድማ ካብ ዘመሮ ምክንያት በመግባር ንሎሚ ክን መሃሪና ደጊመ ስም እግዚአብሔር አምላክና ዝኸበረን ዝተመስገነን ይኹን ምስጢሩን ጥበቡን ድማ ይግለጸልና
إذا كارزي نبي إجزابير قدس داوود سناجرو كوينو حدا سب أب إجزابير أملاك أنت توكله أب كنمي إجزابير أملاك أنت تنبركه نإجزابير أملاكه أنت تجزأ إجزابير أو كم زنبر كاب كله فتنات مساويات ديابلوس كاب كله نجارات دما نسو زكاة خلولون نسو تسقع زخونولون مخانو أب إجزابير أملاك بمتن توكلنا يون تسقعنا يون أو بسمو دما بزعمنا يو مسرت إجزابير أملاك دما أبانا عبيز خونو وعلت كم زوعل أب كيدتنا هيوتنا دما عبيز خونو نجارات نفس أمنا زخير مخانو زرد بحفش عيو مالتيو سلازي مزمور داويت مبل تسعة انت دارينا يو زي حدر بردئة لؤول إلو يجمر أمنا يلعول إجابير ردئة زي حدر سب بمبان يجمر كومو دما وينبر وسط سلالوت والأملاك سماي أب تحت سلالوت فتاري سماي زخون إجابير أب زنبر أب تحتي نا إجابير أملاك ردئة زنبر أب تحتي سلالوت ويدما أب علي سلال نا إجابير أملاك زنبر سب يبل يبلو لإجزابير مسكاية أنتن إجزابير نسخات أجعي إنباي كوليخا يبلو يبل مالتي سلازي أبكر مإجزابير بردئته أنت تخللنا بتسلالوته أنت أتسللنا إن إجزابير أمناخنا نسخات أجعي نسخة كولي نابلنا توكلتنا أب إجزابير أمناخ نجبر مخانو ننجر مالتي إذا بمركبنا دما اسمه وإتو يبان هني مسكرتنا أويت كم فنترات ألاقي كاب أبا أجاننتي يدحنني ويدما يحلواني مغنياتو مسكاية أنت نسخة تقعي رأيتي نسخة يخاب إلنا بمتن أبتحتيو زحدرنا أبتحتيو زهتلهنا إجزاوير أمنا دما كاب صفر عليه أبا أجاننتي يخون ما فهمت أرات ألاقي بحفشة نعنا كم زدحننا ويدما سويرونا كم زنبر بزنجر زي ينجر مالتيو سلازي كم زعينة وكلتي أبي جاير أمنا زجبره ويدما بخندز زعاكل إمنت نبي جاير أمنا استتجع أسب بزنجرات زي أبكر مجزابير كحفر زنبر مخانو نبي إجزابير كرس داويد نزي أرس زي مخنات بالمبار ينجرنا مالت سلازي كم فنترات ألاقي كم سبعة كانت كم زاد إحنا نسخة تسقعنا كولنا نحيلنا أبتحتيو بزحدرنا يوم مسرت أبتحتيو بزتلنا يوم أبرديئتون أب حيلون أنت توكلنا إجزابير أملاك أب علينا عبز خنا نجارات يسرحلنا يمو نهزوت سيت زي تدمام يريد ما وأي قرب أكوي بهابيك أكوي دخون ديابلوس نبقى يقربنيو بتناتو مفنترا يكون بتناتو صبئي يكون نعخا يقرب كان مغناتو سخاتو كلتخا اب اغزابير امنق سلاز جبركا مالتيو سلازي كاب صبا اغانن كاب سفرالي فتناتات ابز عالم نهلخن كلها كاب زيوم كدحنولو تخيل كاب زيوم كتوصلو تخيل نغرات اب اغزابير امنقا توكلت مسغبر مالتيو سلازي اغزابير نبي ارمياس كم استناغرو كم حيال تواقعي مسايو بمبال بجزائر أملاخ زلوتهم كحتي كجلس كله ريناينا مالتي سلازي لجزائر أملاخ بمت إن إحنا زعمنا يستتقعنا جزائر أملاخ دما نبانا زيادة قربا قينو عبز خونه نجارتي وعلنا ولا سلازي نتت أنت تلاقينا زخونه ديابلو تلا أسنّا زخونه نعود ما كبانا يرحق لنا يترف كفتنا خودقنا نبانا نفتنا نون أي كرمني مهناتو تسقعنا وإنبانا كولنا زجبرنا يو جزائر أملاخ سلازخونه مالتي سلازي وأي قرب كوي بهابيك أتوكي زخون ديابلس نبخا أي قربن بمبال ينقرنا مالتي وأي بو مقصفت بيتك مقصفت نبخا يخون بيتك أي قربن يويد ما أي إزازل كانيو مناتو مقصفت كاب إجزاير عم مزمت كله جزء نتوم كاوز رحاو سمو زخحادو توكلتي نا إجزاير عم نزجدوفو نابو مقصفت إجزاير إلا أخيو نسخة جنا بمتن إجزاير أبتحتيو زحدرك أبتحتيو زتلالك بريدئتون بحيلون كسب توكلك كاب كل مكارا كاب كل مقصفتنا عها يدحنا كاد عنبر مقصفتنا بخا أي إزازن بمبال نبي إجزابير قدس داويد ينقرنا ولاتي صباح قال أنتوا نبيتك أي قربن إذا نجرزي أبتقبل وانا عها نقول كخاطر يزي كون نبيتك مولو مالتي ولودك أزرقتك تريتك بمولو أمزيوم بتناتك نجر سوارخون استقدسون سلزخونو كاب صباح قال أنت كام مقصفت كاب صفر عليه نجارات إجزار أملاخ يخل لك ويدما يدحنا كوالتي نزل سلزة ملكته يدما نبي إجزابير قدس داويد ماني هوركو سلمات وسلالو تموت يفرهو لأكوي بدنا دنا موت ولا كو أنت خدكو نتأكوي ديابلوس ويدما نتأكوي زخنا موت أي فرحني بمبال تناجر له إذا سلام تايم وخانو خنجر نقوله دما اسمع أنت مثلي نسخة مساي سلزة لخا بمبال نبي إجزابير قدس داويد قديمو نيرنا نيرو مالتي
ስለዚህ بمتن እግዚአብሔር አምላክ ተጸጋዕናሉ بمتن እግዚአብሔር አምላክ ተወከልናሉ እግዚአብሔር ንዓና ካብ ኩሉ እኩይ ካብ ኩሉ ፈተና ካብ ኩሉ ጸብአ ዲያብሎስ ወይ ድማ ሰይጣን ከም ዘድሕነና ነዚ ምክንያት እዚ ብምግባር ነብይ እግዚአብሔር ቅዱስ ዳዊት ተናገሩሎ ማለት እዩ ስለዚህ እዚ ከመይ ዝኸውን ወይበው መቅሰፍት ቤተከ ናቤትካ መቅሰፍት ያቱኒው ንዓኻውን ኡክያ ይቀርበካ ንኽብል እንከሎ በምንታይ ምዃኑ ቀፂሉ ክነገር እንከሎ እንተዳሪናዮ اسم الملائكة هو إززوم بانتعاك كما يقبوك بكل فناويك أزي نخي كون مالت أجانت نخي تصابوها سفر عليه مفنت أرانا يتسألائي سنة زخونة ديابلوس أباها متان كي ورد أزي نخي كون ملائكته ناباها إزالك أزي نخي كون أبكل جعزها أبكل سرحها نخلوها ملائكته من انتخي إززوم يبل مالس لازم رأيت ملائكة بمحب نعنا كابتي كموردنا زجبا زنبرة مقذفت فتنا متصورة مستفر عليه مفنترا ناي ديابلوس كابزي كنا قفونا زقولو كدوسان ملائكة يأزل كاب مبال تناجروا له ماله سلزي دما لولا بهذا الزخون إجزاير أمنا نتهم أو توكلوا نتهم أو تتصقعوا نتهم نسوت إزازو سمعهم مهازة تكبروا كم زعم مسألة حلفا كجبر لهم نرئ ماله سلزي دما كدوسان ملائكة اليهم تفر عليه حزبو كدحنن كاب سفر عليه مفنترا ناي ديابلوس كوتسن رينا هنا ماله بعبيو حزب إسرائيل كاب جبس أويان مجزاتي نبتا رستم زخونت مدركنا كوتسن كلو قدوسان ملائكة ليخو أوتيوا مالتي نسو دما بمرحلة لك نبيات موسيقى انت مرحم نقدس ميكائيل يخو دما بسفر عليه كاب بدحريوم زغيوم زنبورو سراويت فرعون كم دما بقدميوم زنبره ناي أصامئن ناي بحرن زخلو نجارات زي كناقفهم ويدما كوصوم زخاله رأيت ملائكة سلزي تفليهم ماله سلزي إجزاير أملا قدوسان ملائكة ليخو كاب زخلو عنكفات كاب زخلو متصورنا ديابلوس كدحنا نمقانو تردينا أبي إجزاير أملا زلنا توكلتي أو زلنا إمنت نتي إمنتو دما زيارة أمونات كوينا نركب ترأخوينا تزازاتو بمفصام سلزخنا نزوم نجارات زي أمنا قبلنا خنبر كم زقبانا نبي إجزاير قدوس داويد بزا مسلك على تسجيرو نجرنا لو مالتيو سلازي دما نزق على زي حزنا نزنا لومي استنبه وانجيل ويدما بزعلة زي زنبه وانجيل وهانس معرف إسران حدن قصر حدا جميرون تدارينا يو رديت إجزابير أب كل عيوتاتنا أنت رأت أو عنايو نعوكتو كل تنتر أجرنا كسر كندي عيوتات كنكون كم نغل زيادة عارس زخون الدما إزنا لومي وانجيل استنبه مغناد المقباري اتوانجيلتي بزعبا بحري نايت ابريادو استبحله بحري سفت أمن نجارات زنتو كفالي مالتي أزلك أمسنا نبي إجزابير قدوس داوود سناجرو عرس حزنا يتصنحنا أبي زير عمناخنا أب تحت صلالوتو قدوسان حوارات نيروم سلطان تواهيوم سفر عليه حلفات تجيروا لهم زخولوا النجارات زي نسمع حزام إن هالهم كله كرزاز مدهني علم جنا كنمي عم مسكت السائل موماتو بزعما موتون متنساون نجيروا ولا كنت نبرة دحري موتو أزيوم حزينهم تشبيرهم ينورو زنورو لجزء استفدت من نجار زيارة تاريخه زم سلازخنا نتيجة زيار أملاخنا بنبي إجزاير كرز داوود كيرو سناجرنا نجار نازل مخنات بمقبار نزوان جلزي كنري أينا مالتي زيار أملاخنا مستيرون تبوني قلت أنا سلازي وانجيل يوحنس معرف إسرائيل حدا كبتر حدا ترارينا يو كرزوس مرهاني علم بحفشة كاموتان تفريد حرم تنساو أب مونغو هوارات أزي فرحن رعدن ولا كنت نورم لك هوارات بيتروس ناب تبريادوس ناب تبحري ناب تفلكيلو عساخ جفكم زخنة نتهم هوارات يحوادو كم زنا قرام مونساتهم دما مسخاقن كيدينا بمبال نابتي بحري تبريادوس شو عتر رأسي كوينهم كم زخدمو مرو ليتي كجوف حديرهم زخنة نجار كي حازو حدرو نجوه دما بتوجه تاجنا ويتنا من حينا يسكرسوس أبتجم جم كوينو رأي وجن تهونه كلالي وأي كألون مو ويتنا من حينا يسوس كرسوس دك أي زجلز بالله عساد ولا كم بولمو مرو ليت جوف حديرهم زغنا حنت عسوارك كحزو كم زي كعلو نجار ويبل مالتي بدحرز دما نبيمان وجن نتي مربابكم زرق حمو عسات قفيهم بولمو 253 زخونو عبيت عساتات قفيفهم كم زرخوا بولمو بزحرزي كويتنا من حين يسكرسوس نابجم جم سوتو أو مسح حمز بولعو زترق وانجيلي مالتي سلازم أبز بحفظ شاخ الجنزاب والنخل قدوسان هاريات
ጎይታና መድኃኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ከም ተበቃሉ ሰናገሩ አነ ወእቱ ትንሣኤ ህይወት ከም ዝበሎ ናይ ህይወትን ናይ ሞትን ናይ ትንሣኤን አምላክ ጎይታ ፈጣሪ ወይ ድማ እግዚአብሔር ምዃኑ ከም ሰናገሮ ካብ ሙታን ተፈልዩ ድሕር 3 መዓልቲ ምትንስኡ ብሰፈላለየ አገባብ ገይሩ ንቅዱሳን ሐዋርያት በብጉባኤ ተገሊጹሎም ማለት እዩ ስለዚህ እዚ በሐደ ጥብርያዶስ ተገልጸሎም ድማ ንመበሳሳይ ግልጸት ምዃኑ መጽሐፍትና ይነግሩና ማለት እዩ ስለዚህ ጎይታና መድኃኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ካብ ሙታን ተፈልዩ ብገዛ ኃይሉ ስልጣኑን መግነዝ ፍትሑ ላይ እምኒ አንከራሩ ወረከ በለ በገዛ ስልጣኑ አብሰንሳሉ እዋን ነዚ ነገር እዚ ኣብ ኩሉ ኢየሩሳሌም ዜና እዚ ተዘርጊሑ ማለት እዩ ስለዚህ ኣብ ኢየሩሳሌም ሙሉ ትንሣኤ ናይ ክርስቶስ ኣብ ተሰማዓሉ እዋን አይሁድ ጸሐፍት ሕግን ፈሪሳውያን አዝዮም በዚ ነገር እዚ ተጨኒቆም ማለት እዩ ምክንያቱ ናይ ክርስቶስ መድኃኒ ዓለም ምትንሳ ኣብ ልዕሊዮም ከምጾ ዝኽእል ቁጣዓ ናይቲ ህዝቢ ዓብ ምዃኑ ኣብ ሰረዱሉ እዋን እዚ ነገር እዚ በየንካዕ ተዓቢጡ ክተርፋሎ ብምባል ጉባኤ ገይሮም ምኽሪ መኸሩ ይብል ማለት እዩ ስለዚ ድማ ኣብ ዘስመርዎ ምኽሪ እንተደኣ ነይሩ ኮይኑ ነቶም ሓለውቲ ዝነበሩ ንዖም ኣምጺኻ ብገንዘብ ኣስዲዕኻ ወይ ድማ ብዙሕ ገንዘብ ብምሃብ ሓደ ሓሶት አማዕቢሎም ናብቲ ህዝቢ ክዘርኡ ተነጊሮም ማለት ንሱ ድማ እንታይ ደቀ መዛሙርቱ ንሕና ደቂስና እናሃለና ብለይት መጽዮም ሬሳኡ ወሲዶም ሰሪቆሞ ብምባል ከውሪዩ ነገርዎሞ ነዚ ገንዘብ ክንዝ አክል ብዙሕ ገንዘብ ዝቀበሉ አቀይቶት ወይ ድማ ሓለውቲ ናይቲ መቃብር ዝነበሩ ድማ ናብቲ ህዝቢ እዚ ዝኣመሰለ ሓሶት ዘርኡ ይብል ማለት እዩ ስለዚህ እዚ ደቀ መዛሙርቲኦም ወሲዶሞ ዝብል ኣብ ልዕሊ አይሁድ ምስተሰምዐ ኣብ ልዕሊ ሐዋርያት ኣዝዩ ከቢድ ዝኾነ ጽሊ ኣሕዲሮም ነበሩሞ በዚ ነገር እዚ ተሰናቢሮም እዮም ድማ ቅዱሳን ሐዋርያት ኣብ ሓደ ቦታ ተዓጽዮም ዝነበሩ ይብለና ማለት እዩ ስለዚህ ከምዚ ዝኣመሰለ ፍርሒ ኣብ ዝነበረሉ ዘመን ይምባር ናብ ኢየሩሳሌም ናነበሩ እንከለዉ ካብ ዕለታት ሓደ መዓልቲ ሐዋርያ ቅዱስ ጴጥሮስ ናብ ባሕሪ ጥብርያዶስ ከይዱ ዓሳ ክገፈፍ ምዃኑ ይነግሮሞ ቶም ብጾቱ ድማ ዲዲሞስ ተባሃለ ቶማስ ከምኡ ድማ ናይ ቃና ዘገሊላ ዝኾነ ናትናኤልን ክልቲኦም ደቂ ዘብዴዎስን ካብ ኣርድእቲ ድማ ሉቃስን ኒቆዲሞስን ዝርከቦም 7 ናብ ባሕሪ ጥብርያዶስ ብምሸት ዓሳ ክገፉ ኸዱ ይብል ማለት እዩ ስለምንታይ ብምሸት ከይዶም ክገፉ እንተደኣይልና ድማ ክልተ ምኽንያት ክንርኢ ንኸይና እቲ መጀመርያ ከም ዝኣቀዲምና ክሎ ጽናሕና ኣብ ህዝቢ አይሁድ ኣዝዮም ተጸሊኦም ስለ ዝነበሩ በቲ ዝነበረ ፍርሒ ክቆትሉናዮም ወይ ድማ ክሕዙናዮም ብምባል ብምሸት ክኸዱ ደለዩ ምክንያቱ በቀትሪ እንተደኣ ከይዶም ስለ ዘለልይዎም ካብቲ ተዓጽዮም ዝነበሩ ምናልባት ሓደጋ ክወድቆም ክእል ወይ ድማ ክቆትልዎም ስለ ዝኽእሉ እዚ ነገር እዚ ብምሸት ክንገብሮ ለና ብምባል ናብ ዕዳጋ ይኹን ናብ ዝተፈላለዩ ነገር ክወጹ እንከለዉ ብምሸት ጸላም ተጎልቢዎም ይኸዱ እንቀሳቀሱ ስለ ዝነበሩ ካልኣይ ድማ ምሸት ንምግፋፍ ኣዝዩ ምቹእ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ ስለዚህ በዕለተ ምሸት እንተዳሪናዮ ዓሳታት ናብቲ መርበብ ኣዝዮም ይጽጉዑ ወይ ድማ ናው ስለ ዝእከቡ ዝበዝሕ ዓሳ ንምግፋፉን እቲ ምሸትቲ ሰዓት ኣዝዩ ምቹእ ከም ዝኾነ በዚ ነገራት እዚ ምኽንያት ብምግባር ናብ ባሕሪ ጥብርያዶስ ብምሸት ከም ዝኸዱ እንተኾነ ግን ናብቲ ባሕርቲ ከይዶም ሙሉእ ለይቲ ክገፉ ዋላ እኳ እንተሓደሩ ዝኾነ ዓሳ ግና ክሕዙ ኣይከኣሉን ስለዚ ኣብ ከምዚ ተኪዞም ኣብ ከምዚ ተቆጢዖም እናሃለዉ እንከለዉ ድማ ኣብ ኣጋ ወጋሕታ ምስ በጽሐ ጎይታናን ኣምላኽናን መድኃኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብቲ ገምገም ደው ኢሉ ዝረኣይዎ ማለት እዩ ድሕሪ እዚ መን ምዃኑ ኣይፈለጥዎን እንተኾነ ግና ጎይታናን መድኃኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ደቀየ ይብሎም ማለት እዩ ደቀየ ዝብላዕ ዓሳ ዶ ኣለኩም በሎም እሞ እሳቶም ድማ ሙሉእ ለይቲ ዋላ እኳ እውን ተሓደሩ ክገፉ ሓደ ዓሳ ከም ዝሓዙ ምስ ነገርዎ ናብ የማን ወገን ናይቲ ጃልባ መርበብኩም ዘርግሑ እሞ ዓሳታት ክትገፉ ኢኹም በሎም ይብል ማለት እዩ ንሳቶም ድማ መርበቦም ናብ የማን ዘርግሑ እሞ 153 ዝኣኽሉ ዓበይቲ ዓሳታት ክገፉ ከኣሉ ይብለና ማለት እዩ ብድሕሪ እዚ ነገር እዚ ምስ ተፈጸመ ኣዝዮም ሐዋርያት በዚ ነገር ዝተሓጎሱ ሙሉእ ለይቲ ክንገፍፍ ኢልና እኳ ካብ ኣይሁድ ተሓቢእና ብዕለተ ምሸት ትገፎ ከዓ ኣዝዩ ብዙሕ ዝኾነ ክንሕዚና ኢልና ዋላ እኳ ብጉርሕናን ብመደምናን መዲምናን ተነበርና እንተኾነ ግን ክኾነልና ይከኣለን እንሆ ዝብሩኽ ዝኾነ ሰብኣይ መጺእ ግና ነዚ ነገር ዝፈጺምና ኢሎም ኣዝዮም ተሓጎሱ ይብል ማለት እዩ ስለዚ ካብዚ ንርድኦ ወይ ድማ እንግንዘቦ ነገር እንተዳሃሊ ኮይኑ ንእግዚአብሔር ኣምላኽ ጎይታና መድኃኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ትውክልቲ ከይገበርካ እትሰርሖ ስራሕ ኩሉ ፍረ ዘይብሉ ነገር ክኸውን ከም ዝኽእል ምግንዛብ እዩ ማለት እዩ ምክንያቱ እዞም ሐዋርያት እዚኦም በትናቶም ስልጣን በትናቶም ሓሳብ በትናቶም መንገዲ እዮም ናብ ዝባሕር ዝኸይዶም
عساك جوفو زفتونو مالتي انتهون نجن إجزاء أمنا خبز موتو تنجرتي حسب لبهم كم سفوت صمولهم نجارات كله كم تساق علهم بز مغنات زي نردع ماله سلازم ما أبصفر على عيوتاتنا أبصفر على سرحاتنا أبصفر على نجاراتنا إجزاء أمنا تتصو عنا يونسو أمينا أو تقولت أنت جبرنا إجزاء أمنا بزي حسوك قالوا قال كده نزعت ولنا نجار على نسو دم تيزبري بزي باي والحنت قات قبلو أي تقولونهم زبر مالتي بزي إجزاء أمنا خبري زي ناتو رديئت أقدمو نبي إجزاء قدس داوود سناجرنا نجار ترانين كوينو زي حدر برديئت الأول يلونا هيرنا له أبرديئت نايت الأول زخون إجزاء أمنا أبتحتيو زحدر ويدما أبتحتي صلالوتنا إجزاء أمنا زي نبر سب كم زع مسألة وعلتها وعللوني مغناتون إجزاء أمنا كولي جبران إجزاء أمنا تساق إسلا زي جبران مالتي سلازي أب كم زي كوله جبر إجزاء أمنا هنا أب تحت صلال الرديئته أب تحتي لعلنا أو أنت تمركزنا إجزاء أمنا هنا أنا كاب استغفر عليه مسأود أنا يتصلاين كاب استغفر عليه سبعة أجانتي كدحنا نخمس خلينا قرنا ماله سلازي يوم دما إذا كردسنا هوارات اليوم ولا كا ملو ليت انت حضروا حتى نجار حزقوا أي كأدون قويتنا من حين يسوع كريستوس جنا متيو بزاز زم مسارات ناتت زازو تقبلهم انت رأينا يوم زمهارات ملو ليتي كجوفو يوم فتينهم تخنا جن أي رقابون دقيمهم حريقهم حسب لبهم سازي سمراز يوم تجانيقهم زنوروا له جزء انت اليوم متيو إنه هنا بيمان وجنا يتجالبا مروبكم زروحوا يبلغ مالتي أب ساعات زي كم نحنا كم دق سبات كم ملصون نقل نجارات انت هل يكونوا مور ليتي كنجفف حديرنا وحنتني حزنا حج قدا انت يكون حزينا مور ليتي دخيبنا حديرنا كنجفف زي ما حزنا حج قدا خم جينا نجبر من بعد نقال نوي دما نتزاز ناي اغزابير امنا نطغو ايرانا يم تايدا تزازو حاليو مربوبم نبي ما زرق حمو كساب اتي مربب كبت اس كساب زدلي نازل مربب زي عساتات ملئ ويبل مالتي بز نجر أزيم تحجوسو تخونا جنا عيلة لي ونورمو أتي قويتانا من حين يذكر زفكرو يوحنس وانجيلاوي نهار قدس بطرس أزكوا من هريب من بالي نقول بالمالتي أبساعات زي هذا قدس بطرس أركانونا برمو شركة عاتقونا بحرين تيرو عتوي بالمالتي بدحرزي نت مربب نت جالبان نبجم مسابسحو أو وريدوم نت نجرزي كم سقادس وين نجرنا مالت سلزي كابزم كرسنا هورات مهارو نجر انت ده اللي كوينو تأزاز إجزابير سلز تخطلون تأزازو سلز حلون تحسب لبون كم سمر لو يدما دليتاتهم كله كم سمار علومي نجرنا من الوقت كم دك سبات نحنا حدا جزء بزح نجرات دليتاتنا لمنانا صلوتنا ديت ملسنا لنا بزح جزء نعزم زمينا مالتي تقدم مخنيات زخون دلو توكلتنا اب اغزابير امنا كساب كنديو امنتنا اب اغزابير امنا زلنا كساب كندي مخانو دي مفلاط مالتي مخنياتو كويعكا بمانكا كزحلكا بايدكا زخون عينتا كايدا كون يبلون اب حسابكا صقمكا اب طعناها اب حغوسكا نغزابير امنا توكلتكا مغبر كتعرف يغباني مخنياتو سلاز حسبنا ودما سلاز شجرنا طرانا اغزابير امنا كنصقع سلاز طعمنا سلاز تحغوسنا طرايكا كاب اغزابير امنا كنرحق يلو زاززلنا حواريا يلن زاززلنا مصحفون يلن مالت سلازي لغزابير زي كونتاوي كونتاوي اب كونتا سمركوسي كون نصقع خلونا زلو اب اغزابير امنا كل غزي متنسانا مدقاسنا موفارنا متاونا بمولو زي اب قدم اغزابير امنا كنا سمركوس خونالو كنوفر كلان اغزابير امنا امينا بقدم يحلف كلسان ملاكتخا ليكا اسنين بمبال اغزابير امنا خدغفنا كنملسن كنا دما برهم عالتهم زو علينا وي دما نغيدنا وفيرنا بسنام كملسنا زخال اغزابير امنا كنا مسغنون يغبانا مالتي انت هنا لو من احنا دق سبات بسفر عليه كنتاتنا خمعن غنزو ودنا وفيرو زي ملسب كنديو كنيسب دقيسو زيتن سالو مالت ስለዚህ ከምዝ ነገራት እዛ حليو ንእግዚአብሔር አምላክ ኣብ ዕለት ህይወትና ዕለትና ወሰኸ ينبرنا بمهلاو نحنا بنفس وكف كنا مسغنولو ዝግባአና ነገራት ከም ዘሎ እዩ ዝነግረና ማለት እዩ ስለዚህ ሎለ ባህር ዝኾነ እግዚአብሔር አምላክና ኣብ ባሕሪ ጥብርያዶስ ነዚ ነገራት እዚ ንሳሳይ ግዚው ብጉባኤ ንቅዱሳን ሐዋርያት ዝተገልጸሎም ግልጸ ተባሂሉ ኣብ ቅዱሳን መጻሕፍትና ተጻሒፉልና ኣሎ ማለት ስለዚህ ናይ እግዚአብሔር አምላክና ወንጌል ዮሐንስ ምዕራፍ 15:7 ባዕሉ ይልና ከም ዘሎ ኣባይን ተጸናዕኩም ቃሌውን ኣባኻትኩም እንተሓደረ እትደልይዎ ዘበለትልሙኑ እሞ ይኾነልኩም ብምባል ይነግረና ማለት ስለዚህ ብመጠን እሕና ናይ እግዚአብሔር አምላክ ተጸጋዕናዮ ድሌታትና ሰምረልና حساب ልብና ኩሉ ይሳኻዓልና ማለት እዩ ስለዚህ ኣብኡ ምንባር ወይ ድማ ኣብኡ ጸኒዕካ ምንባር ንዓና ዓብ ነገር ከም ዝኾነ የረዳአናይ ማለት እዩ ስለዚህ
أونجيل لوقاس معرف 10 حدا قص عيسان شمونتون بتمثال قريت وهم زلوا بصوانسي ويدما نقدام كبران زبحلو توم نقال أملاك سمعون زحلوون يوم بمنبال تناجرنا لو ما سلازي نحنا بصوان كنكون ما نقدام كبران تباهلنا ورس من سمايات كنكون تراقينا بمتن نقال جزائر أملاك سمعنا زحلنا يون ويدما زفتنا ين مخانو إذا ما صحبتنا زياتهم يبرولنا ينقلنا لو ما سلازي أباين تتصنعكم قبلن كله قديمو قويتنا مرحينا كريستوس أونجيل يوحنا معرف 10 حمشة بزعبا أنا وقت وجندوين أنا جندوناي ويني بمبال قليت وزلو نهترق يا بنت مالتي مناتو جندي قويتنا مرحينا كريستوس انتر أخوينو أنا فرودما نحنا إنا مالس سلازي أنفر كات جندي ناي ويني تفليع كتطعن كتفرن أي تغيرني أنت خونا أنفر تيا أب جندي ناي تويني أنت لجبت ويدما كأو أنت زي تفليت فر أزفن دربن زخانة فر تفريع مالت سلازي نحنا دما بمتن إجزاء أملاك استجعنا يو أبي إجزاء أملاك أمنتنا توكلتنا بزجبرنا مسرت نحنا دما لك فر منفذ كل صباح نزول فرتات كن فرينا أبي واتنا صارت سوساميتي زفرك على إجزاء أملاكنا كن صاخ عنا مالتي سلازي بتوان توم نقال أملاك سمعون زحلون يوم بمبال جالس الناس لزولو نحنا دما لك على إجزاء كن سمعنا ترى كن تعرف زي كونا كنا تكبر أزي نجار زي أبز جبرنا له جزء دما كم توم صاراسا سوساميتي زفريو نحنا دما فريتي كوينا أب من سمايات زبك فرق كلونا يخل مالتي تلازي زم كل سنة هوارات زيهم بمجمع رقابته كل توم ويدما بجزء حسابهم زجبروا نجار أنت زي تساق علهم تأزاز فتاريهم تأزاز عملهم أب سمعلون أب فوت أمولون جزء جنا تزدليوا خم سمر اللهم ينجرنا مالتي إذا نجار زي سلسلة فوت أمولهم يدما كل سنة هوارات بدحرز قتيلو زلوا أبزوان جيل زنترارينا نهارا كل سبيترو زهابو أباقي يحلو محسا يحلو أباقي يحلو النبلة زيادة فقرو زغلة أولو نجار كم زلوا ينجر ماله سلسلة بحفشة بزنا لهم عن على تزي إنما هارو نجار نتاين ترى كم تنبي إجزاء كردوس زاوي سنة جرو زي هادر بردية الأول قبل علي أتلعود زخون إجزاء رديئته زنبر زحادر زاتسلن إجزاء رنتايبلو ردائية مسكاية نابلين نجبر مالتي نسخة حلاوي ردائية إنبايت أجعي خنابله توكلتو كاب إجزاء أيفلنيو إذا خمسة مسألة سبب ما يقرب أكوي بهابيك أبكر مها أكوي زخون ديابلوس أكوي زخون متصورة ديابلوس أبغى يقربني مهنته إذن خيكون سي إجزاء رام نحتاج جبريبل ويزوم ولا ملاكتيو بأنتعكه نملاكتو من انتها يأززوم كابكل نجار حلوها كابكل نجار كنا جفوها نملاكتو يحلوهم بمنبال ينجرنا ماله سلازي بمتن إجزاء رام نحس عمنا يو بمتن إجزاء رام نح استوكلنا يو إجزاء رام نحنا أنا عبزخون وعلتنا نبرة نزي هوت نازي فرا أفيو من سمعت وراس النخجون يبقى عنا يوم كابيزير أملاك موكال كابيزير أملاك رديت تفليخا كمنبر لو ممكن حلوني جبعنا يمهناتو زمننا ترينا يو زمننا هلو كنا تتعزمنا زيادة دك سوات كابيزير أملاك ريحقهم أم نجاراتن أم نواتن زيادة زوم لغلون زقعلون زوكلون جزيء سلزلنا بزنا علم نجار زكيت تعللنا نجزير أمنا نصورة رأينا مخانو كاو فتار سماي مدن سلزوخنا كاو وصاي إنه قبر نجار كم زيلك قالوا كم نجارنا بزيبوهم قبر نخلو الحن سلزيله نوع توكلنا نوع أملخنا نوع تمحت إننا كبكل نجارات تنكيقنا تخلكلنا إننا نبرنا ورس من سمعتكم كون زمننا قبار خلنا زمننا قد سلنا نجزر أمناخنا تسقون ريئتون أي فلينا بزعلة تزي هاريا قدس بيتروس نزع مسار الشمت استواه بولو قال لي نجار يكون نجزر أمناخ تاني أخم من بار بشسب كأي ودق المرات يكون وري كاجنا إجزاء أمناخ مودا أكاد يكون زري متنسى أكاد زري لومي بزودقنا يكون صباح نجو تنسينا بإنروخ وتسجلنا حسبنا هود كدنا خنتنسى كاب حدياتنا خنملس كاب كحدتنا وانت مجلسنا نتتصنع تزغونت إمنتنا أنت حلنا أباي تتصنعكم زبولك قال أباي أب إمنتي أب توكلتين تتصنعكم أنا نساعدكم بأباي بمباركم أنا دم أبا ممكن أبري زمانكم كبارخي بيتكم كقدسين نابل إجزاء عمنا زعتونا قال كدان كفلت أمل نايم مالتي سلازي إجزاء أوانا بمنتايو نبر لومي إلا أنت راحتيتنا زعابي مس زلنا أنت راخينو سجاون دوم بمبلع مالتي كرس قربان تزيت فلقة مستير قربان أنت زيت فتصمة زنا جرزي إجزاء عمنا خمسانا أي واحد يوم مالتي مهناتو قالوا بزي حسوس تناجرنا نجرن ترى هاللي كوينو سجايز بالعدمي ستة زرع على مسايك نبري وأنا مسوق نبري نسودما مسايك نبري بس لازم أو بمتن كنا بروز دلنا كابتي أتأذى بيتو زداد ولنا أمانة وزخون السجان دمن بمقيادة تبنا كل سبت خشنا
أبز تصنيعنا أنت نبرنا أبز توكلنا أنت نبرنا إجزاء رامنا أبانا حدا نحن دما أو نحدر سلازي أو بمن بارنا إن دما نزام مسألة بركة نركب مو كابتوكلتن كابرديتن إجزاء بير كي تفلنا أبتحت تصلال بيت كريستيان وأبتحت تصلال رديئته ناتمنى لسنا نبر إجزاء رامنا هنا بتصاقو يدق فنا سلكلو علتاتو سم إجزاء رامنا هنا زخبر سمزقل أن يهون سلاز مهارنا سلاز قصص أنانون دقيمة سم إجزاء رامنا هنا يخبر يمزقل صفات الإجزاء به الأول ولا ولا يتدنقل ولا مسكول كبر وخيال آمين.